يا سوسو؟ شو في يا سوسو؟ نجول، أنا وجوزي مش ماشي الحال، خلص قررت طلق. ليش من غير شر يا سوسو؟ لأنه ها ولا شي نجول. اندهيله تشوفه يا سوسو. يا شبير، شبير تعال هون. جيت. ليش عم بتعيطي يا سوسو؟ يم. شفتي يا نجول؟ شفتي كيف مرخي؟ ايه شفته يا سوسو. شد حيلك، عرم يا شبير. عرمت، بس ليش بدي عرم؟ يم. روق يا شبير. تعبت. يم. 7 ثواني بس يا سوسو. شفتي يا نجول؟ الله يساعدك يا سوسو، الله يكون بعونك. يعني ما حفكر طلقه ما هيك؟ ايه بس خلينا قبل نجرب اللبنة يا سوسو. اللبنة؟ ايه يا سوسو، روحي فزي جيبي كيلو لبنة وانت خليك هون يا شبير. شبير؟ تستحي يا شبير؟ لا، ليش بدي استحي؟ يم. فإذا شلح تيابك يا شبير. ايه بشلح. يم. ايه وشو بدنا نعمل يا نجول؟ ها شلحت. يم. وهلأ عرم يا شبير. عرمت. يم. فزي يا سوسو بسرعة، دهني لبنة الشبير، فزي يا سوسو. ادهنوا لبنة؟ هيك؟ ايه يا سوسو، دهنية كله، كله يعني كله يا سوسو. أنا جيت يا سوسو، أنا جيت. شو بكي يا سوسو؟ دخيلك يا نجول، شبير يا نجول مش عم بيرتد عني يا نجول. ذكي نجول يا سوسو. ايه من امبارح لليوم بعده معرم، مش عم بحل عليه التعب. ايه بعرف، ما هيدي اللبنة يا سوسو. اللبنة؟ ايه انا ما قلت له يعرم قبل ما تدهني له اللبنة يا سوسو؟ بلا. إيه فإذا ما رح يفك التعريمة قبل ما تشيلي عنه اللبنة، ما اللبنة فيها مواد حافظة نتاميسين، وأنا بالنتاميسين حفظت لك عشبير وع معرمين يا سوسو. طيب شو بدي أعمل يا نجول طيب بطل معرم هيك؟ شيلي عنه اللبنة يا سوسو. أعوذ بالله، أنا عم قرب صوبه مني هربانة منه. طيب فزي لعند جارتك يام يا مشلينج واستعيري من عندها القط عنتر وفلت عليه القط يا سوسو. يم. بسمات الوطن.